الشقاء لله لينا والنادي الأهلي جميعا. عمر من الشخصيات المحترمة، سباح متميز، كان راجع من جامعته على طريق ال NA، توفاه الله في حادثة سيارة. احنا طبعا كلنا ولي اختين بنات برضو سباحات عندنا في النادي الاهلي، السباحات المتميزات، وربنا يصبر اهله ويصبرنا جميعا، وان شاء الله بمشيئه الله في الجنه، وده حال الدنيا الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. خالص عزائنا لاسره المتوفي عمر زياد. عمر سامحني مش قادر اتكلم، بس ربنا يرحمه ويغفر له. كان من الشباب اللي هم محدش يسمع له صوت خالص في التدريبات، كل محبوب ما بين السباحين في البطولات في كل حاجة. ربنا يرحمه ويغفر له، ربنا يجعله من الشهداء إن شاء الله بإذن الرحمن. كان إنسان جميل يعني، هو أكيد ارتاح يعني، مش هنساه يعني، محدش هنساه. هو كان إنسان جميل، كان إنسان طيب جدا، الناس كلها بتحبه، الله يرحمه. عمر كان صديقي في المدرسة قبل ما يكون صديقي في السباحة، ربنا يرحمه ويثبته عند السؤال. انت رحت في مكان احسن، وكلنا ان شاء الله هنجيلك، وان شاء الله كله في ميزان حسناتك، وان شاء الله في الجنه ونعيمها، وربنا يصبر اهله ان شاء الله بمشيئه الله. نقعد نهزر مع بعض، كان سباح كويس، كانش بيأذي حد ولا اي حاجه، ما كانش يزعل من حد، كان على طول مبسوط وبيضحك ووشه بشوش يعني، ما كانش بيشيل من حد، الحمد لله الله يرحمه.